সালামু আলাইকুম ওরমতুল্লাহি আবরাক প্রথম দশ রোজা থেকে এবং কুড়ি রোজা অবধি যদি এই তেলোয়াড়টা যদি আপনি শোনেন তাহলে আল্লাহ পাক রব্বুল আলমিন আপনার সকল চিন্তাভাবনা দূর করে দেবেন আপনার মনের আশা পূর্ণ হবে আল্লাহ রব্বুল আলমিন আপনাকে গাইবে সাহায্য করবেন সকল বালা মুসিবত থেকে রক্ষা করবেন সকল চিন্তাভাবনা থেকে মুক্তি দেবেন সকল বালা মুসিবত থেকে আল্লাহ রব্বুল আলমিন আপনাদেরকে সাহায্য করবেন তাই সকল মুসলমান ভাই ও বোনীদের কাছে আন্তরিক রিকোয়েস্ট করে বলবো এই ভিডিওটি শেষ পর্যন্ত দেখবেন যে সকল ভাই এবং বোনেরা এই চ্যানেলে নতুন আছেন অবশ্যই চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করবেন লাইক কমেন্ট শেয়ার করতে বলবেন না তাহলে ভিডিওটি শুরু করছি সকলের শুনতে থাকুন صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدُ اللَّهُمَّ بَارِكْ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كَمَا بَارَكْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدُ اللَّه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفى عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا إيا حبوه وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته علي الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا تقاتلنا فيه واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسك اذا وكب ومن شر النفثات في وقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسوس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا انت سبحانك ان كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك ان كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك ان كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك ان كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى